هسه نحل الوحدة الثانية كتاب النشاط للصف الثالث متوسط. تمرين A lesson 1. تمرين A which verb أي فعل goes with each word or words، يعني هذا الفعل يذهب مع كلمة واحدة أو كلمتين. أوكي. write out the phrases يعني تكتبهم خارج العبارات، يعني مثل هيك تكتبوا العبارات خارجا. هسه you can أنت تستطيع use استعمال the same verb نفس الفعل more than once أكثر من حالة، يعني فعل have حليناه أكثر من مرة، يعني فعل تقدر تسويه أكثر من مرة، مرتين 3 مرات. هسه نشوف. have يملك، go يذهب، do يفعل، kick يضرب، read يقرأ، score يسجل، spend يقضي، watch يشاهد، وين يفوز. ball كرة، game لعبة، hobby هواية، shopping تسوق، picnic سفرة، rest راحة. a story هذا أفعال وهي أسماء. a story قصة، fishing صيد، TV تلفزيون يعني تلفاز، a go الهدف، the afternoon الظهر يعني بعد الظهر، to the cinema إلى السينما، sometime بعد الوقت، a point نقطة. نعم. هسه نجي نمبر 1 have a picnic لديه سفرة. have a picnic have سويناه مع السفرة أو نزهة، لديه سفرة. نمبر 2 have a rest يعني خلينا نقول ياخذ راحة. have a rest have a rest حسب الاسم الفعل يتغير. go to the cinema شوف go to the cinema مرة اللغة go shopping يذهب إلى التسوق، مرة go fishing يذهب إلى الصيد. do hobby يمارس الهواية do hobby يمارس الهواية. spend some time يقضي بعض الوقت يعني. watch a TV يشاهد التلفاز. kick a ball يركل الكرة يعني يضرب الكرة kick. read a story يقرأ القصة read a story. يعني هسه هذا story فعل أقدر أخليه مرة أو مرتين إذا أكو كلمات يرهمنا مع الاسم. وهنا يشي يقول لك الفعل أكثر من مرة تستعمله. score يسجل point نقطة. score a goal يسجل الهدف. أوكي. هنا شي يقول spend the afternoon يعني يقضي المساء، خلينا نقول يعني يقضي وقته. spend some time يقضي بعض الوقت، يقضي بعض الوقت يعني هذا يشاهد ما علينا منه. spend some time يقضي بعض الوقت. win a game يفوز باللعبة، يعني هذا فعل مرات تخلي أكثر من مرة. شوف الكلمات اللي يرهم له. أوكي. هسه خلصنا من هذا. expressing preferences and making suggestions يعني عمل تفضيلات وتعبير عن التفضيلات وعمل الاقتراحات. اوكي. I would like number 1 شي يقول I would like I would love would you like ثلاثتهم شي ياخذ to. شوف I would like أنا أحب، I would love أنا أحب، would you like هل أنت تحب، هذولا ياخذون تو زائدا فعل مجرد. فعل مجرد شو ما يصير خلي يصير go help يعني read ما علينا منه، فعل مجرد مو محدد. حلو. نمبر 2 I would rather أنا أفضل، why not لما لا، let's شنو، let's فعل مجرد يعني ما قال لي فعل مجرد شنو، هم ما محدد. how about I would rather قلنا أنا أفضل، why not لما لا، let's دعنا. نمبر 3 how about كيف حول زائدا فعل يصير بها ing، هنا فعل مجرد، هنا تو بعدين فعل مجرد. هسه نشوف. lesson 2 أي تمرين A write the verb اكتب الفعل in the correct form على شكل صحيح. to go or going. اوكي. where would you like أين أنت تحب، would you like مو نفس الشيء. نعم. شو نختار to الفعل ما محدد، شو ما يصير نحن ننزله to go this afternoon يعني أين أنت تحب الذهاب هذه الظهر. أوكي. how about وين موجود. نعم حولك كيف حوله
يعني كيف حول شنو؟ how about موجود هنا. كيف حول الذهاب إلى البارك to the park المتنزه. how about موجود يريد مني فعل بي اي ان جي موجود لو لا؟ فعل بي اي ان جي. نمبر 3 I would rather. I would rather مين الموجود؟ هنا I would rather أنا أفضل. شي يريد مني فعل مجرد go. فعل مجرد go خالي من أي إضافة. يعني أنا أفضل الذهاب إلى الشاطئ ولعب كرة القدم. why not لما لا؟ why not هنا موجود. أخذ به فعل مجرد خالي من أي إضافة go. ليش عرفت؟ لأن هذول الثلاثة يأخذون فعل مجرد. لماذا لا نذهب خلينا نقول to the fun fire. fun fire هيك مدينة ألعاب يعني مال أطفال هيك يعني يونس. I would love شيرت to وزائدا فعل مجرد. yes let's شنو go؟ وين let's go؟ let's شي يريد مني فعل مجرد يعني let's go أو let's help. أي شيء فعل مجرد خالي من أي إضافة نخلي بعد let's الموجود هنا نخليها. بهذا الورقة بس هذا التعريف موجود لازم نحله. a person in a book شخص في الكتاب أو موجود في الفيلم or play أو مسرحية is هو شي يسمونه character شخصية اللي موجود في الكتاب أو الفيلم والمسرحية نسميه character. أوكي. تمرين B complete the article أكمل المقال with مع a verb from the box مع الفعل from the box من الصندوق. didn't like لا يحب. got يحصل. go يذهب. read يقرأ. take off تقلع. was called يسمى. was made of مصنوع من. went ذهب. مضارع go يصير went. where كانوا. was كانت. were called يعني تسموهم هسه راح نحل. I read أنا أقرأ an interesting book كتاب ممتع recently يعني مؤخرا كنت أقرأ كتاب ممتع. أوكي. it was called إنه تسمى the mountains. إيش ياخذ was لأنه مفرد. it was called the mountains of the moon. الكتاب شو اسمه؟ the mountains of the moon. حلو. it was a science fiction story إنه كان قصة خيالية علمية. أوكي. the main character characters الشخصيات الرئيسية were called هنا الجمع يصير were called كانت تسمى هذه الشخصيات منو Jim and Mary. they جمع ياخذ were. they were astronauts هم كانوا رواد فضاء. أنت تعرف. people who go into space الناس الذين يذهبون إلى الفضاء. they went هم when ذهبوا to the moon إلى القمر. they found هم وجدوا شنو mountains جبل on the moon جبل على القمر لقوا. it was إنه كان made of cold مصنوعة من الجبل مصنوعة من شنو؟ مصنوعة من الكولد مصنوعة من الذهب. they got lots of the gold هم got حصلوا كثير من الذهب. but ولكن شنو؟ then the spaceship مركبة الفضاء was too heavy كان جدا ثقيلا. it couldn't take off يعني لا يستطيع أن تقلع هذا المركبة. I didn't like the ending أنا لم أحب هذه النهاية because بسبب it was كان very sad لأن هم ما استطاعوا أن يشيلون الذهب كان جدا ثقيل ولهذا قال القصة كانت جدا حزينة. هنا يقول another student wrote this يعني طالب آخر كتب هذا. the information is correct المعلومة صحيحة but ولكن there are يوجد 8 spelling mistakes يعني يوجد 8 إملاءات خطأ. يوجد 8 إملاءات خطأ لازم نلقيها. Lucy is an actor هنا كاتب ER خطأ لازم يصير OR actor يعني لوسي هي كانت ممثلة. she is in a new TV comedy يعني هي كانت طالعة
مسرحية كوميدية جديدة تلفزيون كوميدي. هذا يناقص بها، يناقص بها. أوكي نكتب شو نكتب؟ كوميدي. أوكي. لوسي بلايس يلعب ذا كاركتر شخصية سمارة. لوسي يلعب شخصية منه؟ سمارة. اسمها الحقيقي كانت لوسي، كانت يلعب شخصية سمارة. كاركتر سي اتش، الاتش ما موجود، لازم نكتب سي اتش. كاركتر شخصية سمارة. ما علينا من هذا. there were about يوجد there were. هنا اتش ناقص. يعني جد بنية كانت التجربة مال التمثيل تقريبا 200 بنية خلينا نقول. اوكي. she got a phone call هنا شنو؟ A ناقص AL after the audition. filming هنا شنو ناقص؟ قلنا CAL. filming took 6 مال الفيلم جت تأخر 6 أشهر. هذا شي يصير O took، شي يصير هذا T O K. اوكي. she had a special teacher، يعني كان لديه مدرس خاص يعطي دروس كل يوم. شنو سبيشال خطأ، تكتبها سبيشال. اوكي. كان يعطيها هير، هم خطأ، تكتبها هير. هيك تكتبها lessons الدروس كل يوم. اوكي. lesson 6 سؤال A are the sentences true or false، يعني سؤال صح لو خطأ. حلو. لوسي brother is clumsy، اخو لوسي كان شنو؟ طايش. تقدر تكتب true، تقدر تكتب false. اوكي حلو. number 2 سمارة is the name of the girl Lucy plays. شوف راح اقول لك شغلة، لوسي اسمه الحقيقي، بس انما سمارة كان يلعب دور شو اسمه، لوسي كان يلعب دور سمارة. حلو. سمارة كان بالتمثيل ولوسي اسمه الحقيقي. حلو. true. سمارة brother is older than her، سمارة اخو سمارة كان اكبر منها. لا خطأ، سمارة كان اكبر منها. سمارة mother liked her tea، يعني شو معناته؟ سمارة حبت الشاي. لا ما حبت الشاي. false. لوسي character fell in the pool، يعني شخصية لوسي سقطت in the pool في البركة، في الحوض خلينا نقول. خطأ، أخوه وقع في الحوض، أخوها. brother good very wet، أخوه كان جدا مبلل. true صح هذا الحكي، لأنه وقع عند باطل في بركة السباحة. هنا يقول this sentences، هذه الجمل كان from لوسي article، يعني جاي من مقالة لوسي. match the beginning، أوصل البداية and ending والنهاية of each sentence لكل الجمل، يعني هذا توصله ويا هذا. أهم شيء من يقول لك match يعني توصل. أوكي. my brother is very clumsy، أخي جدا شنو clumsy، جدا طائش. شنو جوابه؟ and is always، يعني ودائما having يفعل خلينا نقول silly actions، أفعال سخيفة، أحداث سخيفة. شو تخليه؟ ويدي. in the first episode، أول حادثة الأولى، accidentally هو بشكل مفاجئ put وضع salt ملح instead of بدلا من sugar in my mother's tea في شاي أمي. جوابه شنو؟ and it tasted awful، يعني طعامه كان شنو؟ awful فظيع مروع. اوكي تخلي اي. I really أنا حقا enjoyed استمتعت filming the last episode، يعني في آخر الأحداث. جوابه شنو؟ because بسبب we go نحن ذهبنا أو خارج كعائلة، يعني كعائلة ذهبنا بعيدا أو خارجا بعيدا أو أي بعيد as a family كعائلة on a holiday في العطلة. جوابه هذا كان استمتعوا. we stay نحن بقينا in a fancy hotel في فندق فاخر with a swimming pool مع حوض السباحة. جوابه شنو؟ B and my brother falls in the pool، وأخي وقع في الحوض with all clothes on مع كل ملابسه. أوكي. آخر شيء later that day آخر اليوم he spills، يعني هو سقط أو سكب his drink شرابه at lunch في الغداء.
and then ثم spills انزلق in the puddle في البركة. انزلق in the puddle في البركة. أوكي خلصنا هذا. complete أكمل this sentence جملة about حول لوسي. المهم ما علينا من هذا. المهم يعني يحكي عن article مال لوسي، مقال مال لوسي. حلو. be يكون، fall يقع، put يضع، spill يسكب، tribe يتعثر، drop يسقط، sleep ينزلق. حلو. number 1 my brother أخي، أخوك يعني أخ لوسي، is هو very clumsy. my brother شي ياخذ؟ أكيد ياخذ is لأنه he ولد is very clumsy، هو كان جدا طائشا. in the first episode في أول حادث my brother أخي سوى put my brother شي ياخذ بي اس، فعل بي اس. my brother puts وضع salt ملح in my mother's في شاي أمي بدلا من الشجر. هنا بي صارت is. ليش ما صارت R؟ لأنها my brother أخي مفرد. حلو. number 3 my brother أخي drops يعني سقطت drinks أشياء and tribes وتعثر. حلو. سقط وتعثر. my brother أخي falls سقط. ليش خلينا قلنا falls؟ لأنه مفرد. أوكي. سقط in the hotel pool في حوض الفندق. then ثم he spills وسكب. ليش خلينا لأن هي يأخذ لأن هي مفرد يأخذ spills. his drink وسقط. his drink وشرابه خلينا نقول. and slips صارت وسكب in the bottle. يعني سكب in the في البركة. أوكي. تمرين بي complete these sentences أكمل هذه الجمل. choose اختار a word كلمة from the box من الصندوق. اختار الكلمة من الصندوق. better يفضل يعني. cost يكلف. free حر. need يحتاج. prefer يفضل. shall هل. starts يبدأ. with هل. أوكي هذا ولا شنو verb أفعال. فراغ you like to come يعني نخلي would you like هل أنت تحب to come تأتي to the school graduation party حفلة تخرج المدرسة معي. شو تخلي with. number 2 are you free هل أنت حر on Thursday يوم الخميس يعني ما عندك شيء يوم الخميس. are you free. أوكي. number 3 is Friday better for you يعني هل يوم الجمعة أحسن إلك أفضل إلك. better for you. أوكي. tell me أخبرني if you إذا أنت prefer تفضل Thursday or Friday يعني أنت تفضل تجي مثال خلينا نقول أو أي شيء يوم الخميس لو يوم الجمعة. تخبرني if you prefer تفضل Thursday or Friday. we don't need نحن لا نحتاج to get لنحصل texts in advance لنحصل البطاقة تذكرة خلينا نقول in advance في المقدمة. أوكي. number 6 it starts إنه يبدأ at 8 o'clock إنه يبدأ في الساعة 8 خلينا نقول. number 7 the seats المقاعد cost تكلف 15,000 يعني دينار عراقي. أوكي. number 8 shall I get the cheapest يعني cheapest يعني هل أنا أحصل الأرخص يعني هل أحصل على شيء أرخص يعني shall I get the cheapest. تمرين B use a verb استعمل الفعل from the box من الصندوق to complete the phrases لتكملة العبارات. حلو. هسه المهم borrow يستعير. have يملك. play يلعب. write يكتب. go يذهب. watch يشاهد. spend يقضي. شو نسوي؟ راح نكمل. اولا يقول لك to the cinema شو اكتب؟ وما يكتب يستعير السينما يلعب السينما يملك السينما. احسن شيء المناسب go to the cinema يذهب الى السينما. number 2 have a picnic لديه رحلة لديه سفرة. have a picnic لديه نزهة. have a picnic.
Number 3 borrow a book. borrow a book يستعير الكتاب. borrow a book. Number 4 write a letter. write a letter يكتب الرسالة. spend that morning يقضي الصبح يعني يصرف وقته خلينا نقول الصبح. watch number 6 watch TV يشاهد التلفاز. يشاهد التلفزيون يشاهد التلفاز. play a game يلعب اللعبة. play a game. تمرين C write the words اكتب الكلمات to match اللي وصل the definition التعاريف. هاي يعرف وهذا التعريف. اوكي هسه نحل. number 1 something شيئا ما you do أنت تفعله in your spare time في وقت فراغك. شنو هذا الشيء أنت تسويه في وقت فراغك؟ أنت تسوي رياضة تلعب أتاري هوبي. شو نسميه؟ نسميه هوبي هواية. اوكي. number 2 a funny book كتاب مضحك فيلم or play أو مسرحية يعني شيء يضحك يصير كتاب أو فيلم أو مسرحية. شو نسميه؟ كوميدي. كوميدي. اوكي. number 3 another word كلمة أخرى for a writer لكاتب. شو نسميه؟ author. author يعني مؤلف. كلمة أخرى لكاتب عنده اسم ثاني شنو؟ author يعني مؤلف. activities like نشاطات أخرى running مثل شنو؟ ركض jumping قفز and swimming والسباحة. هاي شو سمينا النشاطات؟ تسميها رياضات يعني جمع sports. رياضات sports. آخر شيء number 5 you go أنت تذهب to one of these لهذه لواحد من هؤلاء خلينا نقول to hear لتسمع someone شيئا ما sing يغني or play music أو مسرحية يعني يلعب مسرحية أو شغل مسرحية. شو نسميه؟ concert حفلة موسيقية. concert. هذا السؤال مو مهم صراحة لأنه يقول conversation محادثة ومحادثة ما مهم بس هذا السؤال جدا مهم. يقول لك write يقول لك write this in the past simple يقول لك اكتب هذه في الماضي البسيط. want you read شو يصير الماضي ماله wanted أراد. is يصير was. say شو يصير said يقول قال. arrive يصير arrived يصل وصل. love يصير loved يضحك ضحك. land يهبط landed هبط. send يرسل يصير sent أرسل. lost يفقد فقد. fly flew يطير طار. sit نفس الشيء جلس. get got يحصل حصل. put وضع نفس الشيء. هذا جدا مهم لازم تحفظونه يعني. هذا آخر تمرين راح نحله هسه. C read the summary of the story اقرأ هذه الملخص للقصة. choose a word اختر الكلمة from من the box for each space. اوكي لكل space لكل فراغ. anyone أي أحد. called تسمى. ending نهاية. frightened خائف. heard سمع يعني. horror رعب. house بيت. lights أضوية. live يعيش. recently مؤخرا. stop توقفت خلينا نقول ماضي توقف. strange غريب هو الذي أو من. يقول I read أنا قرأت a story القصة recently مؤخرا مسبقا. it was إنه كانت called تسمى the terrible forest يعني الغابة مفزعة. قصة اسمه غابة المفزعة. الغابة الرعب بالغابة يعني أي شيء. هاي القصة مرعبة مال الغابة. أوكي. it was إنه تسمى horror. it was إنه كانت horror رعب story قصة رعب. I sometimes أنا بعض الوقت like أحب horror stories قصص مرعبة. but ولكن this one هو ولكن واحد هو كان من. it was إنه about حول الرجل. هو من
أو الذي lived تعيش near قريب من شنو forest قريب من الغابة. هذا الرجل يعيش بالغابة. people الناس heard سمعوا شنو terrible sounds أصوات مفزعة مروعة every night كل ليلة يسمعون in the forest في الغابة and so وشاهدوا lights أضوية but ولكن the police couldn't find ولكن البوليس لم يكن موجود anyone أي أحد. in the end في النهاية the man left الرجل ترك his house بيته and the sounds والأصوات and lights والأضوية stopped توقف. another man رجل آخر came to the house جاء إلى البيت in the house في البيت I was frightened أنا خفت يعني by the story بواسطة القصة and I didn't understand the ending أنا لا أستطيع أن أفهم النهاية. شكرا جزيلا.